ست وداد، شلون استعداداتكم للعام الدراسي الجديد؟ على أتم استعداد عيوني استاذ، مستعد اربي اجيال، مستعد ارتقي بالتعليم، ومستعد افرك حلوك. طيب، شلون استقبلتوا الطلاب اول يوم دوام؟ بطق الاصبعتين ورقبه وهز الاشتافي. شلون استقبلتهم استاذ؟ صباح الخير، صباح النور، عوده ميمونه، وشد دروسكم يا قرعان. زين ست، قررتوا شنو حيكون زي المدرسة هاي السنة؟ اسود، ابيض، نيلي، رصاصي، واللي تخالف علقها بمكان العلم يوم الخميس والقي بها خطاب يبدي بسورة الفاتحه. ست، هم يوجد نشاطات لا صفيه للطلاب هاي السنة؟ اكيد، عندنا غسل الساحات، جلف الحمامات، تسعيف الصفوف، صبغ الحياطين، دق نشاطات هاي السنة كلها لا صفيه. طيب ست، شو رايك بالكادر التعليمي او التدريسي بمدرستك؟ نخبة راقية ولله الحمد من الأساتذة والأستاذات، بس قعدات الإدارة أو درسي ودرسك وهذا مو إلي، ما أحبها. ريوقات وشايات من الصباحيات ما أريد، ابلع ريوق بيوت شنو تعال يبي حبالة وإجايز أمومة مو بمدرستي، اللي تجيني حاملة حملها ورقة نقلها. واخيرا ست وداد، شنو توجهين كلمة لاولياء الامور؟ أولياء الأمور، حاولوا تتولون الأمور شوية، لأن إذا أنا توليتها أحرق الصوبين، وأنا ست وداد أرد المال رداد. طقت والما طقت، طقت والما طقت، طقت والما طقت.